اهلا بيكم اصدقائي في فيديو جديد. النهارده هنعمل حاجه نحافظ بيها على بيوتنا. جهاز انذار بسيط جدا. فكرته بسيطه. هنعوز بطاريه ليثيوم، هنعوز سماعه بيزو، مفتاح صغير اون واوف، قطعه نحاس هنعملها بالشكل ده وهنشوف هنستخدمها ازاي، قطعه سلوفان ناشفه، وحته خيط يعني في حدود 10-15 سنتي. طيب هنلحم ازاي والدايرة هتبقى شكلها ايه؟ تابعونا. رجعنا لكم تاني اصدقائي. جهاز الانذار ده بسيط جدا، هيبقى عبارة عن السماعة البيزو دي بتاعة الانذار، هتتوصل بالطرف السالب ومنها للمفتاح، ومن المفتاح للجزء النحاس ده هيبقى لامس الطرف الموجب، هيبقى موصل بالطرف الموجب بالشكل ده. ضغط، هنحط السلوفانة دي ما بين الطرف الموجب وما بين النحاسة كده تبقى عازلة، والخيط ولما الباب يتفتح يتسحب السلوفان ده يوصل الطرف الموجب فيعمل انذار ونعرف ان في حد فتح الباب. طيب هنوصلها ازاي؟ يلا بينا نبدأ. كده تمام، خلصنا التلحيم وثبتنا بالشمع. نجرب كده. ده كده الجهاز في وضع الاستعداد. اول ما الباب يتفتح، طبعا احنا كده فاصلينه، هنشغل تمام كده تشغيل. اول ما الباب يتفتح دي هتشد مع الباب بالشكل ده. طبعا احنا طول اليوم هنبقى طافين الجهاز، بالليل هنحط دي الاول كده ونشغل. كده الجهاز جاهز للعمل. الباب يتفتح تمام. يلا بينا نجربها على الباب، نثبتها على الباب ونشوف هتشتغل ازاي. كده خلصنا اصدقائي، زي ما انتم شايفين ثبتنا الجهاز على الحيطة، والخيط اللي هيتشد لما الباب هيتفتح ثبتناه بشمع هنا، وحطينا السلوفان زي ما انتم شايفين كده اهي، محطوطة ما بين الريشتين، الريش النحاس والطرف الموجب بتاع البطارية. كده الجهاز جاهز للعمل. نخليه في وضع الستاند باي كده اهو، ونجرب نفتح الباب كده ونشوف اهو. تمام، نجرب تاني. هنحط السلوفانة دي تحت هنا بين القطبين، سهلة جدا اهو. خلاص كده الجهاز كده طافي كده شغال في وضع الستاند باي. تمام، نفتح الباب ونشوف. اظن واضحة وسهلة جدا. كده يكون انتهى الفيديو بتاعنا، وجهازنا كده شغال 100%، ويدينا انذار لو حد فتح الباب بدون علمنا. ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. ودايما نقول لكم اللي لسه مشتركش يشرفنا بالاشتراك ولايك للفيديو اذا عجبكم، ونشوفكم في فيديو جديد. سلام.